انكشاف مكان بتعيش فيه مجموعات وعيل، عيل فضائية على شكل عيل. يا أخي شو عم تحضر؟ لك كذبة من نجمون ولا صدق وشو عم تحضر؟ غيره غيره. توقعات 2025. نتيجة حكي فاضي يعني. اصبح شو كائنات فضائية بقول لك. رح يتبين إنه من عرق الكائنات الفضائية مش سلالة البشر. هذا آخر توقع. هيدا ميسي، هيدا هو ميسي، قصده عن ميسي قسما بالله. ونحن سنين طويلة نقول ميسي انسان مش طبيعي، وهلا اجى الوقت لحتى يعملوا له فحص DNA بعام 2025. هيدا اول توقع صح انا متابعه، هيدا اول توقع ممكن تابعه صح. ميسي هيدي السنة حيبين كائن فضائي وليس انسان، وانا احساسي بقول قصده على رونالدو. الو، ممكن ما اجيب لك سيره ميسي، جيب سيره رونالدو. شو دخل رونالدو بميسي؟ هلا رونالدو بيتعب على حاله، جسمه، بيروح على الجيم. ميسي موهبة يا رجل، ميسي موهبة يا رجل. كل ما اجيب لك سيره ميسي تقول لي رونالدو.